كاين اللي كي يجي خارج يقول لك راه ما عندي باه نسلك 20,000. ازرب المرضى قادر يجي يقول لك على بالي بلي ما نسلكش، والموقف تاعي يكون نضمو ليا ونقول له روح ما تسلكش. أنا الضعيف دكتور بن عبد الرحمن محمد الهادي. بدايتي هنا في مدينة ميلا من 1982 بديت مهنة الطب في مستشفى بمدينة ميلا، وبعد انتهائي من الواجب الوطني اضطريت باه نحل العيادة، ومن سنة 89 إلى يومنا هذا وأنا راني في العيادة تاعي. والمبلغ هذا يعني يرجع والبصمة ترجع للأم رحمها الله، هي اللي كانت خلقت فينا واحد القناعة هكذا، وربطنا على القناعة، قالت لي لازم تعاونوا المرضى على قد ما تقدر. في أول مسيرتي في العيادة هذه بديت نخدم ب6000، ومن بعد وليت ب10,000، ومن بعد حبست في 20,000. و20,000 هذه عندها أعوام. برك أنا كيما العيادة قلت لك حديثة في 89 إلى يومنا هذا قريب 30 سنة. والله نقول لك شوف طرح لي البركة ربي في 20,000 هذه، والحمد لله عندي أولاد لاباس بهم وصلوا قراو. عندي بني هذا اللي دايما في ظهري، والله ماني مخصوص من حاجة. هي الطبيب لازم يبقى إنساني دايما، وشي الآخر هذاك المقابل هذاك يبان لي لازم تكون شوية وساطة. نقول لك شي يديروا 20,000، ما نقول لك حاجة اللي تقدر تكون في وين، كما نقول لك حنا الطبقة اللي ضعيفة هذه تقدر تمدلو هذيك السومة. واحد اللي يفكر صوار سورتو طبيب بالنسبة لي أنايا لازم يراجع نفسه. والله حنا من هذا الطبيب تسمى نعرفوه من بكري، تسمى كما يقولوا من جدود، والإنسان متواضع وطبيب تاع الفقراء. وسمو الطريف تسمى 20,000 يساعد الفقراء بزاف بزاف، ما شاء الله هو طبيب في القمة.